Hello everyone, welcome again to MSA Arabic lessons and 1 minute of MSA questions. Today we will be answering the question of what is the time. كم الساعة? كم الساعة? We'll start with the hours first and then minutes we'll do it the next time. Let's start. كم الساعة؟ الساعة الواحدة. الواحدة. الساعة الثانية. الثانية. الساعة الثالثة. الثالثة. الساعة الرابعة. الرابعة. الساعة الخامسة. الخامسة. الساعة السادسة. السادسة. الساعة السابعة. السابعة. الساعة الثامنة. الثامنة. الساعة التاسعة. التاسعة. الساعة العاشرة. العاشرة. الساعة الحادية عشرة. الساعة الحادية عشرة. الساعة الثانية عشرة. الساعة الثانية عشرة. This is it. See you next time. مع السلامة.